أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم يا رحمن الله. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. وما أدراك ما عليون. الله الله ما شاء الله. كتاب مرقوم يشهده المقربون. الله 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 الله. اي نعم. هذا الواد على الميكروفون. يشهده المقربون. كتاب مرقوم. الله بامش واد بخوني وبامش وناتو اسمه بخوني يشهده المقرب. يشهده المقربون. تبغى غير نادرك يا أستاذ. ايه اقرا مو يا استاذ، أكمل. اقرا انت اقرا. كتاب مرقوم. كتاب مرقوم. أحسن الله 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 ما الله. شاء الله. يشهده المقربون. نعم نعم نعم. يشهده المقربون. يشهده المقربون. حلوه بس اطلق الله صوتك الله. صوتك اطلق اكثر. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون. الله الله الله. إن الأبرار لفي نعيم. إن الأبرار لفي نعيم. أحسنت أحسنت. إن الأبرار لفي نعيم. الله إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون. الله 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 الله. على الأرائك ينظرون. الله الله. تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك. الله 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 الله. ايه يلا. صعبت. تعرف في وجوههم نظرة
النعيم الله أحسنت أحسنت. خذ يا شيخ. يسقون من رحيق مختوم مسك ختامه مسك میگه بخون براش بخون. ختامه مسك ختامه مسك ختامه مسك ختامه مسك الله ختامه مسك ختامه مسك. ختامه مسك بسيطة ختامه مسك هذا الختام. ختامه مسك الله. عافيه اسماعيل عافيه. ختامه مسك الله الله الله. يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون الله. الله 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 الله. احسنت يا حبيبي احسنت. أحسنت. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون الله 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 صدق الله